تفتكري ايه اللي بيخلي العيال دي تتكلم معاه؟ فضول. العيال دي عاملين زي العيل الصغير اللي بيحط اي حاجه في بقه. انا بس اللي مستغربه ان العيال دي ذكيه، بتدرس نتورك وكودينج وميديا، يعني مش عيال عبط يعني عشان حد يلعب في دماغهم. ممكن يكون هو ده اللي عايز يثبته. خد بالك احنا عيالنا اليومين دول بقوا عارفين كتير قوي، عندهم كميه معلومات وثقافه، وكل ده من غير خبره حقيقيه في الحياه. وده اللي مطلعهم عندهم مشاكل نفسيه وضعاف. هو ده بقى الباب اللي هو بيعرف يدخل لهم منه. هو كان بيعمل معاكي كده؟ هو يعرف عني حاجات انا عمري ما حكيتها لحد. يمكن برضو عشان نسينا نقابل حد فهمنا وعرفنا. هو عارف كويس قوي انا حاسه بايه وخايفه من ايه. انت عارف ان الموضوع ده على قد ما هو مرعب على قد ما هو مريح. انا عارفه انك عايزه ترجعي الشغل تاني، بس خايفه. خايفه من ايه؟ خايفه يكون كل اللي يوسف بيقوله صح، انك زي دونكي شوت بتحاربي طواحين الهوا بس عشان تثبتي لنفسك انك تقدري. متلخبطه من كل اللي حواليكي بعد ما رجعتي تاني من الموت. انا بحسدك. بتحسدني على ايه؟ عشان قدرتي تشوفي وتحسي بحاجه انا مش قادر اعيشها. اللي بيقرب من الاحساس ده وبيشوف الحقيقه صعب انه يرجع يعيش حياته تاني طبيعي. صعب ان هو يرجع تاني يعيش حياته طبيعي زي الاول. ده كأنه بيحاول يطمنك. انت قصدك ان هو ممكن يكون غرضه مش وحش؟ يمكن. هيبان. كل حاجه هتبان لما نعرف هو كان بيبعت ايه لمي وادم. ومش كان بيمسح كل حاجة على تليفوناتهم وعلى كمبيوتر كمان؟ بس ممكن نحاول. هو انا ممكن استأذنك ان انا اخد ده وارجعهولك تاني؟ أنا حاولت أوصل لدينا وسليمان، بس لا أنا ولا هشام عارفين نلاقيهم. وانا بحاول من عندي. خلينا نشوف هنوصل لايه. خلينا نشوف اخرتها معايا.